جمعة مباركة حباب زينة القعدة. اليوم جايني خويا العزيز والعائلة ديالو، حبيت نفرحو بمقروط المقلة اللي يحبو. واش نقول لكم، جا على حساب النية، ايدو في اليد قبل الفم. هي الوصفة نفسها، لكن رايحة نشرح لكم الخطوات باش تنجحوا فيه ان شاء الله. عندنا 3 كيلات bombé تاع السميد يكون spécial مقروط، نعملو معاه قرصة الملح، 2 مغارف سكر باش يجينا محمر شباب، وقريصة تاع بيكربونات باش يجينا خفيف. نخلطو النواشف، وبنفس الكيلة نحط السمن لازم يكون بارد، نكملو زيت ونبدا نبسس في العجينة تاعي. هنا يا اما تخلوه يبات يا اما تبسوه حتى تتكون معكم هاد الكره. بنفس الكيلة كيلت الماء والمزهر، حطيت ربع الكمية فقط واحتفظت بالبقيه، خليت العجينة تاعي ترتاح. هنا عندي 3 كيلات لوز، شوية قرفه، ربع كيلة سكر، بياض بيضة، وكملت لايمت العجينة تاعي بالمزهر. عاودت وليت العجينة تاعي اللي كنت خليتها ترتاح، وكملت البقية تاع الماء والمزهر، وما تخافوهاش خلوها ترتاح. هنا نبدا نشكل les boudins ديالي، نخرج الهواء. شوفوا حطيت la farce ونبقى نضغط على العجينة حتى تلصق العجينة مع la farce باش ما تتحليش في المقله. عملت شوية سميد باش يجيني محبب بشباب، وهنا راني نستوي فيه. شوفوا هنا قبل وبعد باش يجيني شباب. نقليه ما شاء الله حتى يدي التحميره شابه، ونحطه في العسل تكون دافيه.